من آلاف السنين، ومن قبل ما تظهر أي حضارة إحنا نعرفها دلوقتي، كان في مكان ما على وجه الأرض حضارة عظيمة بشكل غير مفهوم. حضارة تقدمت في العلم والهندسة والزراعة والفن، ووصلت لمرحلة تخلي الواحد يشك: هل فعلا البشر زمان كانوا أذكى مننا؟ ولا كان عندهم أسرار وإمكانات اتدفنت معاهم؟ الحضارة دي اسمها أطلانتس، واللي خلى العالم كله يقف مذهول إن الحضارة دي ما اختفتش تدريجياً، لأ، اختفت في يوم وليلة. مدينة كاملة، شعب كامل، تقنيات وأسرار، اتسحبت لقاع البحر بلحظة واختفت من التاريخ. قصة أطلانتس ما جاتش من خيال شعبي ولا من كتب مجهولة. القصة دي قالها واحد من أعظم العقول اللي مرت في التاريخ، أفلاطون. أفلاطون ما قالش القصة كحكاية أو أسطورة، قالها كحدث تاريخي وصله من مصادر قديمة أكبر منه. قال إن أطلانتس كانت جزيرة ضخمة وراء أعمدة هرقل، والمقصود هنا مضيق جبل طارق. وقال إنها كانت أكبر من ليبيا وآسيا مجتمعين، يعني مكان رهيب مستحيل تفتكره مجرد خيال. والأغرب، أفلاطون قال إن حضارة أطلانتس كانت متقدمة جدا لدرجة إنها سيطرت على دول كتير، وكانت على وشك إنها تهجم على اليونان نفسها لولا إن الطبيعة غضبت عليها. أفلاطون وصف المدينة كأنك شايفها بعينك. قال إنها مبنية على شكل دوائر متداخلة من الأرض والماء، تحيط ببعضها بطريقة هندسية مش ممكن تكون مجرد صدفة. الدوائر دي كانت عبارة عن دوائر مائية، دوائر أرضية، وبينهم جسور كبيرة، وكل الجسور عليها أبراج حراسة وتماثيل ضخمة من الذهب. وفي مركز المدينة كان في معبد ضخم مغطى بالفضة والذهب، معبد مخصص لإله البحار عند اليونان، بوسيدون. المعبد ده كان فيه تمثال عملاق لبوسيدون راكب عربة يجرها خيول البحر. تخيل معايا المشهد ده بصوت الموسيقى، معبد كامل من الذهب، قنوات مية ضخمة، سفن ماشية، وقصور بتلمع. الحضارة دي كانت فوق مستوى أي حضارة في عصرها. لكن اللي حير العلماء مش شكل المدينة، اللي حيرهم هو التكنولوجيا اللي اتكلم عنها أفلاطون. أهل أطلانتس كانوا متقدمين في البناء، الهندسة، علم المعادن، البحرية، وحتى قوانين الحكم. قال إن عندهم معدن نادر اسمه الأوريكالكوم، معدن أحمر لامع قيمته أقل من الذهب بشوية، لكن نادر جدا. والمفاجأة إن في سفينة غارقة اتلاقت قريب من سواحل صقلية عليها سبايك من الأوريكالكوم، نفس المعدن اللي أفلاطون وصفه. ده معناه إيه؟ إن جزء من القصة كان فعلا حقيقي. أفلاطون قال إن أهل أطلانتس أصبحوا جشعين وطماعين، وابتدوا يستخدموا قوتهم في الغزو والسيطرة بدل العلم والبناء. والطبيعة زي ما بنشوف دايما بتاخد حقها. وفي يوم واحد هز المدينة زلازل مرعبة، الأرض اتفتحت، البحر ارتفع، والجزيرة كلها غرقت واختفت في أعماق المحيط الأطلنطي. تخيل حضارة كاملة تدفن في أقل من 24 ساعة. من يومها والناس بتدور على أطلانتس، علماء، مغامرون، بعثات مستكشفة، وكل واحد عنده فرضية. جزيرة سانتوريني، اليونان. سانتوريني اتفجرت بركانياً قبل 3500 سنة، وغرقت حضارة متقدمة بشكل رهيب اسمها حضارة المنوان. كتير من العلماء بيقولوا إن دي هي أطلانتس. إسبانيا والبرتغال، اكتشافات حديثة لدوائر هندسية تحت المية مطابقة لوصف المدينة الدائرية بالظبط. المثلث الغامض، الأزور، في المحيط الأطلسي. خرائط السونار لقت مباني غريبة في الأعماق. هل هي بقايا الحضارة الضائعة؟ لسه محدش عارف بشكل مؤكد. لو اكتشفنا أطلانتس النهاردة، إيه اللي ممكن نلاقيه؟ قاعات كاملة معمولة من الذهب،
كتب وعلوم ضيعة من آلاف السنين، خرايط قديمة للأرض، تكنولوجيا غامضة تضيع كل نظرياتنا، آلات متقدمة سبقوا بيها زمانهم. وفي ناس بتقول إن أهل أطلانتس كان عندهم مصدر طاقة مش مفهوم، طاقة سحرية أو طاقة طبيعية كانوا عارفين أسرارها. أطلانتس مش مجرد قصة حضارة غرقت، هي درس عالمي إن أي قوة مهما كانت عظيمة لو استخدمت غلط هتنتهي. هي رمز للغرور البشري ورمز للبحث عن الحقيقة. لحد النهاردة ولحد اللحظة اللي انت بتسمعني فيها لسه مفيش دليل نهائي يثبت وجود أطلانتس، ولسه مفيش دليل ينفيها كمان. هل هي في قاع المحيط؟ ولا تحت رمال الصحراء؟ ولا مجرد رسالة فلسفية من أفلاطون؟ اللغز مستمر والرحلة مستمرة، ولو في يوم من الأيام اتكشفت المدينة العالم كله هيتغير. اكتب في التعليقات، انت شايف ان أطلانتس كانت حضارة حقيقية ولا مجرد أسطورة تحولت لحكاية عالمية؟